عايش لعيونك. يي لعيون مين شامي؟ لعيون الحمادات. عندي خبر كتير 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 حلو. نزلت الغنية. ديو مع لين الحايك، النجمة الصاعدة اللي حتكسر الدنيا كلياتها. المشترك هالمرة كوني منتج موسيقي مع لين الحايك أكثر ما كوني فنان. مش مركز على الشق الفني اللي عندي قد ما مركز على الشق الكاتب والملحن والموزع اللي فيني. أول مرة أنا بخطي هالخطوة الجريئة، أنا بالنسبة إلي إني غنيت مثل ال style تبعه وعن جد كثير مبسوطة، يعني ما كنت متوقعة إني هالقد حس حالي مرتاحة بهذا ال style. صراحة أنا دائما بكون مبسوط لأنه الغنية بتبقى بالعتمة بالاستوديو 3 و4 شهور لا توصل للجمهور، بغض النظر عن هي وين رايحة أو شو حتعمل الغنية، المهم أنا بكون متأكد إنه عم أقدم شيء يستحق الاحترام للجمهور. بينظر للفن بطريقة كتير professional وكتير دقيق وكتير ذويق وعنده إذن.